السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم عليك يا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما شاء الله تبارك الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. النهاردة الفيديو بتاعنا بنتكلم فيه واحدة حبيبة ليا كده، يعني كانت بتسألني عن تربية الوز. فأنا حبيت أرد عليها بقى في الفيديو ده، وعاملة لها الفيديو ده مخصوص ليها، ان هي بتسألني باستمرار تربية الوز حلوة، تربية الوز رخم في تربيته. لا، هو الوز حلو قوي كمان، لانه كمان من الطيور اللي مش مكلفة للاعلاف، اللي انت يعني ايه تاكل علف وعايزة اهتمام منك زايد. لا، هو بس اهتمامك بالوز ساعة لما بيطلع من البيضة، تمام. اما غير كده بقى فهو ايه بيعتمد على نفسه. ما شاء الله تربية الوز جميلة، وتربية الوز يعني من الطيور الجميلة، من الطيور اللي هي ايه بقى معمرة وفي نفس الوقت حنونة كده. يعني شايفين ما شاء الله ده انتاج الوز، ده انتاج الذكر والوزة اللي قدام دول. ماشي، حتى الوزة الكبيرة دي برضو يعني ايه عيالها. ماشي، فتيجي تبصوا ما شاء الله تبارك الله، لا حول ولا قوة الا بالله. صلوا على النبي كده. هو عيب الوز ده بس ان هو الوز المصري قليل في انتاج البيض، اما الوزة البيضة الحلوة اللي هو الاستيراد ده المستورد ما شاء الله ما شاء الله عليه جميل، تمام. الوزة زي ما انتوا عارفين يعني، او لسه تعرفوا، او اللي عارف ان هي مثلا ممكن يبيض على 9 شهور، 10 شهور، 11 شهر، تمام. في موسم البرسيم كده، وهو البرسيم لسه اول بطن البرسيم، يعني الفلاحين هم اللي يفهموا الكلام ده. فما شاء الله يعني تيجي تبصي كده تلاقي الوزة بدأت تحط البيض بتاعها. في وز بقى اللي هو زي المصري ده كده اللي قدامك ده، يعني بيبيض 5 مرات، 5 بيضات قصدي، على 3 مرات في السنة. ممكن يبيض لك يبيض 5، ممكن يبيض 7 في البطن التانية، ممكن يبيض 9 في البطن التالتة. يعني ممكن توتال الموضوع كده يخش لك في 20 بيضة، 25 بيضة في السنة. اما في وز لا ما شاء الله بياض ببيض. طبعا انا هحاول اشوف الوز ده واجيبه، لان الوز عندي او تربية الوز على ما انا جربته وشفت مش مكلفة زي البط. البط حلو والوز حلو في نفس الوقت. بصوا ما شاء الله برضو يعني في وز الوزن بتاعه بيوصل ل6 كيلو، وفي وز بيوصل 3 كيلو، وفي 2.5، وفي 4. فاهميني؟ بيحب برضو ان انتي المية، يعني بحط له عيش اهون في المية وشوية برسيم، فبياكل راضي يعني الوز ما شاء الله يعني مقتنع وقنوع باي حاجة. في اول ما بيطلع كده بحط لهم علف عشان يشدوا معايا بسرعة كده، وايه، وبخرط لهم برضو برسيم وكده، وبستقبله على عسل اسمر زي ما بستقبل الطيور الصغيرة اللي بتطلع لي عسل اسمر. اللي هو كيس معالجة الجفاف، بديهم برضو كل فترة فين وفين كده مضاد حيوي كده، تمام. وغير كده اصلا ما شاء الله تبارك الله يعني نصحي معاك، هو مناعته عالية جدا. يعني الوز من الطيور اللي مناعتها عالية زي البط كده، بس اعلى كمان من البط. وغير كده يعني هو زي ما انتوا شايفين كده، ممكن تاكليه خضير بس، الخضرة، البرسيم، بواقي السوق، مش بيعترض يعني. بس احنا عشان بالنسبه لنا احنا فلاحين عندنا البرسيم وعندنا حشائش الارض ودي، فبنجيب وبنحط له. ولو انت عايزه تعملي مشروع يعني ان انت تاخدي منه انتاج لحم حلو برضو ما شاء الله، من ناحيه يعني مش بيحتاج منك علف كتير، هو بس في العمر الصغير. لو انت برضو عايزه تربيه على العلف، استهلاكك برضو للعلف فيه مش هيبقى زي الفراخ، ماشي، او زي البط. دي حاجه. وبعدين العمر الافتراضي بتاعه ما شاء الله ممكن ينتج عندك لحد من 10 ل15 سنه، ده برضو حلو، تمام. ممكن برضو تنتفي الريش بتاعه 2 أو 3 في السنة. في ناس بتستعمل الريش ده يعني بيعملوه بقى مخدات، حاجات زي كده، احنا ملناش دعوه بالكلام ده.
احنا ما بنعرفش الكلام ده. احنا بالنسبه لنا يعني هما الوزتين بتوعنا، مش عندنا مزرعه كبيره ولا عندنا مزرعه وز عشان هقول له هستفاد من الريش بتاعه. احنا اخرنا الريش لما نذبح الوزه ناخد الريش كده وايه ونقول الله يسهل لك كده، وفي الزباله بنرميه. اما بقى مزارع الوز ما شاء الله يعني بيستفادوا بكل حاجه. ياخدوا الريش بيبيعوه يعني بيستعملوه في المخدات والحاجات اللي زي كده. الكبد بتاعه بيبقى اسمه الكبد المسمن عشان سمين وكده، وما شاء الله يعني من افخم الاكلات اللي بتاكلها في مطاعم بره مصر وكده، وفي مصر كبد الوز. واسالوا وشوفوا كلامهم منى ده صح ولا غلط. تمام. طبعا الحاجه بقى اللي هي فيها بتستغربيها في الوز بقى، ان هو لو حط بيض في مكان مش ينفع تغيريه. فانت عشان كده لازم تعودي الوز بتاعك على المكان اللي انت هتربيه فيها، اللي انت هتنيميه قصدي فيها، ان هي هتحط البيض وتنام فيه. عشان لو جت بيض مثلا وجيت شلت البيض بتاعها، لا يبقى انت كده بوظتي منك الوز. على الميعاد بتاعها وهي خلاص انت عارفه ان هي مقربه تبيض، جهزي المكان وقش تبني زي ما انت بقى بتعملي، قفص، عجله، سبت، بوكسه، اي حاجه، قلبين طوب، زي ما تعملي بقى الموضوع معاكي زي ما انت ايه حابه. طبعا انا فاتحه لهم كده في الشمس شويه، طبعا ببيتهم هنا ماشي. العشه بتاعتهم اهي انا عاملاها لهم مخصوص اها، فببيتهم هنا. انما انا بالنسبه لي يعني ايه فاتحه لهم كده، وادي العيش، حاطه لهم عيش على ميه. هيجي ياكلوا دلوقتي. من احلى انواع يعني موسم الوز لما يبيض هي البطن الاولانيه للوز. ماشي. دي لو انت عايزه يعني تكسري منها عندك في البيت او تربي، تجيب التربيه الاولانيه، البطن الاولانيه يعني للوز، عشان تيجي تبيضلك على اول موسم البرسيم. تمام. اما بقى البطن التانية والتالتة دي احنا بنذبحها يعني ايه، بتيجي تبيضلك في السنه بقى، مش هتبيضلك 3 مرات، هتبيضلك مرتين. لا طب هي الموسم البطن الاولانيه هتبيضلك ايه 3 مرات زي امها يعني. فعشان كده لما تحبي تقني الوز اقنيه في الموسم اول ما تشوف البرسيم في السوق كده، خلاص ده بقى موسم الوز، هاتلك وزه اتنين يعني انتيتين وذكر كده. ما شاء الله الوز غالي، ده الحبايه بتبقى طالعه من البيضه، الوزايه يعني بتبقى طالعه من البيضه، بتبقى طالعه يعني كانت يعني ايام ما انا كنت شاريه كده، كنت شاريه لاختي يعني، كانت الواحده ب150 جنيه. تمام. هو طبعا البطن الاولى بتختلف عن غير البطن التانية غير البطن التالتة في الاسعار. تمام. وزي ما انتوا شايفين بقى ذكر الوز ده بقى مش عايزه اوصف لكم مدى يعني ما شاء الله الراجل حنين يعني، ده انه حارس الوزه بتاعته وهي نايمه كده، وحامي عياله زي ما انتوا شايفين كده. واللي لو حاجه راحت عليها تلاقي الوز كده بيهجم عليه بياكله. وزمان ومعرفش في ناس لسه بتستعمل الحاجات دي ولا ايه، كانوا بيستخدموا الوز الاول للحراسه، كانوا بيحطوه كده قدام الابواب. لو اجا اي حاجه او حد جه غريب او كده يعني، كانوا يقعدوا بقى يزعقوا بصوتهم ويكاكوا بصوتهم كده عشان ايه اصحاب البيت يطلعوا. تمام. ده كل معلوماتي عن الوز. لو في حاجه تاني عايزين تعرفوها او اي سؤال عندكم ممكن تسالوني برضو، لو انا عارفه هجاوبكم، مش عارفه هنسال اللي قبلنا واللي بعدين زي ما المثل بيقول، ونوصل للمعلومه مع بعض. تمام. في ناس بتقولي طب انت يا ام ندى سايبه الوز الصغير مع الوزه، فالوز كده الوزه مش هتبيض. لا الوزه هتبيض، وكلام عن تجربه وانا مجربه. تمام. اللي قال لي قبل كده ان الوزه مش هتبيض طول ما الوز الصغير معاها، لا ان شاء الله هتبيض وما تقلقوش. الفكره دي انا كنت برضو فاكره كده الموضوع زي ما انتوا بتقولوا كده، بس لا طلعت بتبيض عادي يعني يا جماعه والله. فمش كل اللي بنسمعه بيبقى صحيح، لازم الواحد يجرب ويتاكد بالمعلومه بنفسه. تمام. طبعا عايزه اقول لكم مش تنسونا بقى بلايكاتكم واشتراكاتكم ودعواتكم الحلوه، وكل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب.
وعلى الأمة الإسلامية أجمعين. وربنا يا رب كده ينصر إخواتنا في فلسطين ويرحمهم ويرحمنا من اللي احنا فيه. اللهم آمين يا رب. باي باي.